يا أهلا بيكم. في شرح النهاردة هنشوف مع بعض دليل كامل خطوة بخطوة إزاي ممكن نعمل عدد فيديوهات ملوش آخر بالذكاء الاصطناعي وبشكل أوتوماتيكي، والأهم مجاني تماماً. خلينا نبدأ بالاقتباس ده بالذات، لأنه بصراحة بيلخص كل حاجة. دي الفكرة اللي ممكن تبان خيال، بس في آخر الشرح ده هنعرف إزاي نحققها سوا. رحلتنا متقسمة ل5 مراحل أساسية، هنمشي فيهم واحدة واحدة عشان كل خطوة تبقى واضحة ونوصل في الآخر للنتيجة اللي احنا عاوزينها. تمام، يلا بينا ندخل في الجد. أول وأهم خطوة هي الأساس اللي هنبني عليه كل حاجة بعد كده، وهي إننا نخلي الذكاء الاصطناعي يكتب لنا القصة، وكمان يجهز لنا كل الأوامر النصية أو البرومبتس اللي هنحتاجها. الموضوع كله بيبدأ من شات ذكاء اصطناعي عادي جدا. الفكرة ببساطة إننا بنكسر القصة بتاعتنا لأجزاء صغيرة ومنظمة، يعني بنعمل أوامر مخصصة للشخصيات عشان نضمن إن شكلهم هيفضل ثابت، وأوامر تانية لكل مشهد عشان نبني الأحداث بالترتيب الصح. الأداة اللي هنستخدمها في المرحلة دي هي تشات جي بي تي أو جيميني، بس في نقطة مهمة جدا المصدر بيأكد عليها: لازم نستخدم واجهة الشات العادية ونبعد خالص عن أي قوالب قصص جاهزة. ليه؟ عشان نضمن إن المحتوى بتاعنا أصلي ومختلف وما يبقاش مكرر. حلو قوي كده، النصوص الجاهزة معانا. دلوقتي بقى نيجي للجزء الممتع، إزاي هنحول كل الكلام ده لصور حقيقية نقدر نشوفها. بصوا بقى على المقارنة دي عشان هي دي خلاصة الموضوع كله. الفرق بين الطريقة اليدوية والطريقة الأوتوماتيكية ضخم جدا. الهدف من الشرح ده كله هو توفير الوقت والمجهود الرهيب ده، وده سر العملية كلها. هنا بنستخدم أداتين مع بعض، الأولى هي اللي بتعمل الصور نفسها، والتانية اللي هي إضافة للمتصفح، دي بقى اللي بتعمل السحر كله وبتحول الشغلانة من حاجة مملة ويدوية لحاجة بتحصل لوحدها بشكل تلقائي. النقطة دي تعتبر أهم خطوة في المرحلة دي كلها، وركزوا فيها كويس. لازم ناخد صور الشخصيات الأساسية اللي عملناها في الأول ونرفعها جوه إضافة أوتوويسك. دي الحركة اللي بتضمن إن نفس الشخصيات هتظهر بنفس الملامح والشكل في كل مشاهد القصة من غير أي لخبطة. تمام، الصور بتاعتنا بقت جاهزة. الخطوة اللي جاية هي إننا نبدأ ندب فيها الروح ونخليها تتحرك، وبرضه هنعمل ده بطريقة أوتوماتيكية تماماً. هنا برضو هنمشي على نفس النظام. عندنا أداة أساسية عشان التحريك ومعاها إضافة للمتصفح، هي اللي بتشيل الشغل التقيل كله وتخلصه مرة واحدة وبشكل تلقائي. العملية هنا بسيطة جدا ومباشرة. كل اللي هنعمله إننا نجهز كل الصور وأوامر التحريك بتاعتها ونسلمهم للإضافة، وهي بقى هتتولى مهمة إنها تحرك كل مشهد لوحده وتحمله عندنا على الجهاز. دلوقتي وصلنا لآخر مرحلة فنية، مرحلة التجميع. هنركب المشاهد المتحركة دي على بعض ونضيف الصوت ونحط اللمسات الأخيرة اللي بتفرق فيديو عن التاني. دي الأدوات اللي هنستخدمها في التجميع النهائي. بس لاحظوا الملحوظة اللي جنب التعليق الصوتي، لأنها نقطة حساسة ومهمة جدا وهنتكلم عنها بالتفصيل كمان شوية. هنا بقى بترجع السيطرة تاني للعنصر البشري. مرحلة المونتاج في برنامج زي كليب تشامب هي اللي بنضيف فيها روحنا ولمستنا الخاصة. إحنا اللي بنختار الانتقالات والموسيقى وبنحدد سرعة إيقاع الفيديو عشان نوصل الإحساس اللي إحنا عايزينه. استخدام الأدوات القوية دي حاجة ممتعة ومبهرة، بس الأهم من الاستخدام هو إننا نعرف نستخدمها صح وبأمان عشان نحافظ على شغلنا ومجهودنا. دي السياسة الأهم من يوتيوب اللي لازم كلنا نكون فاهمينها كويس. السياسة دي بتوضح لنا ليه فكرة إضافة لمسة بشرية مش مجرد رفاهية أو اقتراح، لأ، دي ضرورة أساسية عشان نحمي القناة بتاعتنا على المدى الطويل. ال5 نصايح دول هم خلاصة الموضوع كله، وأهم نقطتين فيهم زي ما المصدر بيوضح هم تعديل القصة اللي كتبها الذكاء الاصطناعي واستخدام صوت بشري حقيقي. دول أكتر حاجتين بيضيفوا قيمة أصلية لشغلنا وبيحمونا من سياسة المحتوى المكرر. ودي هي الفكرة الجوهرية اللي لازم نطلع بيها. الأدوات دي اتعملت عشان تساعدنا وتسرع الشغل، مش عشان تاخد مكاننا. هي بتشيل من علينا المهام المملة والمتكررة عشان تدينا مساحة أكبر للإبداع في القصة والمونتاج واللمسة النهائية. وفي الآخر السؤال ده لكل حد بيتابع الشرح: بعد ما كل الأدوات والخطوات دي بقت واضحة، يا ترى إيه أول فكرة أو قصة هتبدأوا تطبقوا عليها الطريقة دي وتحولوها لفيديو